بهذه الحلقة راح تعرف مين الشخص اللي قابل أسامة بن لادن وساهم في تحرير الكويت لأول مرة باللغة العربية، وللعلم عرض حياته للخطر في سبيل المعلومة. تحذير تحذير، ما ستشاهدونه الآن لم يعرض إطلاقا من قبل. كل ما سيتم ذكره يعرض لأول مرة في اللغة العربية. والسؤال هنا، ومن هو هذا الصحفي الشاب الذي حرر الكويت وقابل أسامة بن لادن ونيلسون مانديلا؟ حسين يفكر، مشاهدة ممتعة. لسبب أساسي إنه إحنا نعتمد الحقيقة. يا عرب الكويت تحترق. أثناء الغزو بالكويت في وايد دول شاركت وساهمت أثناء الاحتلال، وكل دولة لها مساهماتها الاقتصادية والسياسية والاجتماعية من المظاهرات اللي كانت تقيم برا الكويت. خلوني أركز على جزئية معينة وعن إيطاليا تحديدا. اللي صار بإيطاليا وشنو الجزئية اللي صارت بإيطاليا ما حد يعرف. في صحفي اسمه بوالو، هذا الصحفي دخل السعودية ودخل الكويت أثناء الاحتلال. شلون دخل وشنو واجه عشان يدخل الكويت راح تعرفون هذا الشيء حبة حبة. أثناء غزو الكويت صارت فوضى إعلامية بشكل جدا كبير، لدرجة أن كل وسائل الإعلام تأثرت. بمعنى الغزو مو بس على الكويت، لأن الكويت كان فيها سفراء وكان فيها ملاحق ثقافية وغيرها، سفارات عالمية لكل دول العالم. بهذا الوقت كل دول العالم قاعد تشوف الكويت بنظرة خطر. بمعنى الغزو مو بس على الكويتيين، حتى على السفراء والمواطنين والوافدين، وما كانوا يدرون أن هل الاحتلال بشكل فعلي أم هو شوشرة إعلامية عراقية، لأن آنذاك كان الإعلام العراقي جدا قوي. في هذا القالب تحديدا كان في صحفي اسمه بوالو، وهو صحفي مقدم برامج إيطالي، ولد في روما سنة 1955 وتحديدا 17 مارس، وعمره اليوم 65 سنة، وقضى بالإعلام أكثر من 42 سنة، يعني حروة نص قرن. خرج من جامعة أوربن وتحديدا في الدراسات الإسلامية والثقافات الشرقية. هذه المعلومات ليش أنا قاعد أقولها؟ لأن راح أبسط شلون هو دخل الشرق الأوسط حبة حبة. وإذا إحنا راح نشوف الموضوع هذا بشكل جدا عميق، ترى التخصص هذا بذاك الوقت ما كان مرغوب من الناحية الأوروبية، يعني يشوفون هالتخصص جدا فرص العمل فيه نادرة. أنا أوروبي وأروح أدرس عن الثقافة الإسلامية أو الدراسات الشرقية. عموما كانت بدايته الإعلامية كأي صحفي، اشتغل بوايد مجالات إعلامية من خلال التحرير وتوصيل الصحف كمندوب، واشتغل بعدها كمدقق لغوي بصحيفة اسمها في تسيرة. كل اللي قلته أنا مساء هذا يعتبر مقدمة. من سنة 1980 يبدأ الجد، لأن في بداية الثمانينات بوالو بدأ أنه هو يكون صحفي محترف، وقاموا يعطونه مهمات إعلامية جدا حساسة، وقدم برنامج شهير على قناة الراي الإيطالية. هذه القناة إلى يومنا هذا الترند رقم 1 بإيطاليا، وكان البرنامج اللي قدمه مختص بالتوك شو وعن القضايا الاجتماعية والسياسية. بلشت عليه العروض والعقود من كل الجهات، الكل كان يبي لأنه كان نجم إعلامي ومادة دسمة حق كل الجهات الإعلامية، وهالحكي طبعا بالثمانينات. بالمناسبة هو ولد البرلماني السابق ناتالينو اللي ساهم في أكبر الأحزاب بعد الحرب العالمية الثانية. هذا الصحفي كان طموح أنه هو يكون لاعب كرة قدم، لكن شاء القدر أنه هو يكون في مجال الإعلام، وفي أخطر مجال أنه هو يكون مراسل للحروب. حق اللي ما يعرف شنو يعني مراسل الحرب أو مراسلين الحروب، هم المراسلين اللي يكونون موجودين بأي مكان في قصف على مستوى العالم، يعني بغزة أو أفغانستان أو أي دولة فيها حرب، وهو مهمته أنه هو ينقل الأخبار حق المقر الأساسي اللي هو يعمل فيه، اللي هو روما بإيطاليا. وهذا بحد ذاته فيه خطورة كبيرة. أنا تواصلت مع بوالو وطلبت منه أنه يشرح لي اللي صار معاه بالضبط، وشلون قدر أنه يدخل السعودية ويدخل الكويت عن طريق ظهران. معلومات قيمة لأول مرة باللغة العربية تسمعها اليوم. ذكر لي من كثر ما أنه هو زار دول فيها حروب عالمية ناسي كم دولة سافر، لأن الحروب كانت بكل مكان من الحرب العالمية الثانية لين نص الثمانينات بإيران وغيره وغيره. لكن لازم في موقف أساسي يخليه يقول أنا أبي أهتم حق الشرق الأوسط، حق مراسلين الحروب. شنو هذا الموقف؟ ما حد يتوقعه، أنا انصدمت فيه للأمان. وقال لي في إحدى المطارات في إيطاليا شاف منظر اللاجئين الفلسطينيين آنذاك تحديدا سنة 1985، وقال المنظر هذا خلاني أشوف 13 قتيل قدامي، وخلاني أتحمس أبحث عن الشرق الأوسط وأشوف شنو في الدول هذه وشنو فيها من حروب وليش هذا الدمار قائم. سألته قلت له أنت اليوم شلون تشوف الوطن العربي؟ هل تشوفه بنظرة زينة إيجابية أم سلبية؟ أعطاني إياها باختصار. قال لي الحرب العالمية الثانية هي اللي ساهمت في تفكك الكثير من الدول العربية. إجابة جدا عميقة حق السياسي اللي يركز فيها. وذكر لي إذا بنقيسها كحرب عالمية ثالثة، ترى الحرب
العالمية الثالثة قائمة إذا احنا بنقيسها على سوريا ولبنان واللي قاعد يصير اليوم، طبعا بغض النظر عن اللي قاعد يصير بفلسطين. وهذا بصوب وخلوني أركز على الجزئية المهمة اللي أنا تواصلت فيه عشانها. بوالو شلون دخلت الكويت وشلون واجهت الصعوبات وانت صحفي ايطالي غربي داش بوقت كان صدام فيه جدا دكتاتوري. ذكر لي ان من خلال سفراتنا الصحفية نزلنا في بغداد تحديدا، وهالحكي كان قبل الحرب بايام، وهناك التقينا بالوزير الخارجية الايطالي، كان بزيارة رسمية للسعودية، كان موجود ببغداد، كان يتفقون معاه ويقولوا له اسمع، السعودية مستحيل تدخلنا احنا صحفيين غرب ومتشددين في هذا القالب تحديدا لان فيها تصاريح عديده ويخافون اعلاميين، فركبوا مع الوزير الخارجيه الايطالي ونزلوا بالسعوديه، وراحوا من السعوديه لظهران بجوازات واثباتات امريكيه مزوره، يعني هم ما كانوا ايطاليين كانوا امريكا، وقعدوا بظهران فتره طويله ينقلون الاخبار حق روما وشنو قاعد يصير من اجواء وتوتر. هذا الوقت كان صدام قاعد يشعل الحرب والصواريخ رايحه راده. وزير الخارجية الإيطالي دومي كيلس قال لهم أنا مهمتي أن أنا أدخلكم السعودية ومالي شغل، أنا رايح بزيارة رسمية. قالوا له أنت بس وصلنا السعودية وإحنا بنحاول نغطي الأخبار بطريقتنا الخاصة، يعني المسألة مسألة حياة أو موت. وهناك التقوا بطاقم آخر من CNN الأمريكية وقالوا لهم إحنا بنتعاون معاكم وبنحاول نبث الأخبار من خلالكم حق أوروبا وتحديدا إيطاليا. يا جماعة إني أنا أدش مزور وأدش أنا إيطالي بجواز أمريكي وما أعرف إيش، ترى عملية جدا خطرة مو شيء عادي، لدرجة يقول مرة من المرات وقفتنا الشرطة السعودية وشافت معانا من أحد الطاقم امرأة غير محجبة مصورة محررة معاهم، وحاولوا إنه يوقفونهم ويسألونهم أنتم منو وشلون هذه مو لابسة حجاب وما أعرف إيش، كانوا يقولون لهم إن إحنا صحفيين ويمين يسار، المهم إن قدروا يطلعون من هذه اللوية. وذكر لي إنه هو وايد مفتخر بالسعودية اليوم لأن فيها انفتاح جدا كبير وهذا يأثر على الدولة إعلاميا بشكل جدا راقي وجميل. A very strange period, that one, because for example CNN crew had a camera woman, and for Saudi people it was very strange to see a woman working without covering her head. عموما قعدوا بالسعودية وبظهران تحديدا، والايام قاعد تصير صعبة، قاعد يحسون انه صعب جدا ينقلون الاخبار، اذا انقطعت وسائل الاعلام راح تصير كارثة اكبر من هذه اذا تدخلت روسيا بالموضوع، الموضوع وايد معقد. اكبر خوفهم كان على الدبلوماسيين اللي كانوا محتجزين بالكويت، خصوصا لما كان يقول ان صدام صواريخ السكود تطوف من فوقنا وممكن نحن نموت باي لحظة، واللي دمر نفسيتنا اكثر لما سمعنا الخبر انه تم اعتقال طيارين ايطاليين وتم تدمير اكثر من طيارة ايطالية حربية. هني حسوا بنوع من فقدان الامل وفقدان الامان. بهذا الوقت بسنة 90 طلعوا مظاهرات بايطاليا، وكانوا الناس يقولون ما نبي شيء بس نبي الايطاليين اللي بالكويت وببغداد والاسرى يردون، كان هدفهم الاول انه يحافظون على الايطاليين، لكن الموضوع تشعب وصار اقتصادي ودبلوماسي. بهذه اللحظة شاركت ايطاليا باكثر من 1200 طائرة حربية وانفقت ماديا اكثر من 145 مليون دولار، وهذا الشيء يأثر على الدولة ماديا واقتصاديا واجتماعي، وكل هذا في سبيل تحرير الكويت عكس دول كثيرة وقفت ضدنا وكانت دول عربية ماني ذاكر اساميها. طيب سألت انت شلون دخلت الكويت؟ قال لي ببساطة انا دخلت الكويت بسيارة يابانية، وطبعا كان طريقة دخوله عن طريق البر وبطرق ملتوية، وكان مسكين يعني متبهدل عشان المعلومة. تحديدا دخل باول ايام التحرير، يعني اول يوم تحرير مع حرق الابار، قال النفط بكل مكان والجثث والاسلحه بالشوارع، ويقول دخلنا ما عندنا شيء ناكله او شيء نشربه، يعني حالتهم النفسيه كانت وايد ماينس. فوق هذا هم مو عرب، هم اجانب. وذكر لي ان البلد ما كان فيه اي قانون او اي سلطه، وذكر لي انه كان يشوف بعيون الحشود الفلسطينيين اللي كانوا يمجدون صدام بالغزو، ويقول ان شفنا النفط بكل مكان لدرجه انه تساقط على جسمنا وصار جسمنا فيه كميه كبيره من السموم والبكتيريا اللي تبهدلنا. يقول احنا كل يوم كنا مجهزين نفسنا ان احنا بحرب. سالته بهذا الوقت شنو سويتوا؟ وين رحتوا؟ قال لي وصلنا لمدينه الكويت، بعد 6 ايام من البحث ونمنا بالسياره كم يوم لقينا مجموعه اشخاص من الجنسيه الفلبينيه، دخلونا احد الفنادق وخلونا نتسبح ونبدل ونقدر نلاقي لقمه ناكلها على اساس نكمل ونغطي الاخبار.
the toughest moments were when we get inside Kuwait, and that was a very unusual situation. There were no law, and so you could do anything you want, but you could even find people who could fire against. ملاحظين المهمة الإعلامية ايش كثر خطرة؟ وتم طول هالفترة بالكويت إلى أن عادت بشكل فعلي وعادوا إلى روما. كانت الصعوبة في أن هم يسوون جهاز عشان يتمون وينقلون أخبار، يعني لو صايدهم صدام أو أي ضابط استخبارات كان حكمهم الإعدام، لدرجة أن حتى عائلاتهم كانت فاقدة الأمل في عودتهم إلى روما. حاشني الفضول أكثر بحياة هذا الصحفي تحديدا، وقلت له أنت شلون قابلت نيلسون مانديلا وشلون قابلت أسامة بن لادن؟ قال لي ببساطة سنة من السنين كنا رايحين جنوب أفريقيا نغطي أحد الحروب هناك، وبالصدفة أحد الصحفيين زملائي قال لي ترى مانديلا موجود بهذه الطيارة بعد ما طلع من السجن. يقول انصدمنا لأن أنا أكون أول صحفي ياخذ منه سبق صحفي إذا رحت وكلمت، ويقول هذه اللحظة التاريخية اللي ما أنساها، وإني دخلت وكانت معاي كاميرا ومصور من قناة الراي الإيطالية، وخذيت منه كم معلومة، وكانوا متحمسين جدا لإذاعة الأخبار في روما كسبق صحفي لأول مرة في سنة 2001. هذه اللحظة التاريخية الخطرة اللي قالوا له راح تروح تقابل أسامة بن لادن. أمنية أي مراسل حرب إنه يقابل شخصيات تاريخية نفس هذه. طيب شنو سبب المقابلة؟ وعلى أي أساس صحفي إيطالي يروح يقابل أسامة بن لادن؟ وحضر 20 سؤال. قالوا له ببساطة أسامة بن لادن الجهاز الطبي ماله طالب له جهاز راح يطلع من روما يروح أفغانستان حقه لأنه هو محتاجه طبيا، وقالوا له هذه فرصة لك إن أنت تكون معاهم وتاخذ منه سبق صحفي لأول مرة، ويكون أول صحفي إيطالي يقابله. تحمس بوالو طبعا وجهز نفسه سنة 2001 وسافر هو والطاقم اللي معاه إلى أفغانستان. وبالفعل لما وصلوا بعد ترتيبات عديدة قال بيني وبين أسامة بن لادن خطوات معدودة، فجأة كان يصير إطلاق نار عشوائي وصارت فوضى ورمي. كان تأمرنا القيادة بالخروج من أفغانستان بأسرع وقت ممكن خوفا على سلامته، وكانت وقتها بقيادة طالبان. At the beginning of year 2001, a group of Italian explorers with a group of trucks decided to travel to Far East, and they passed in Afghanistan. The Taliban asked to these people to get a special machine. هذا المقطع أنا أشوفه تاريخي، وجهد خذ مني مجهود كبير إن أنا أقدم لك إياه اليوم بعد ترجمة ومقابلات وبحث بالصحف الإيطالية والغربية. أتمنى أنك تقدر هذه المعلومة اللي أنا قاعد أعطيك إياها، وأتمنى أني أنا أخلد جزء من التاريخ، لأن بالجامعة كنت وايد أتضايق لما الدكاترة يقولون التاريخ ما وصل كامل. بدورنا اليوم إحنا كشباب دارس إعلام نخلد هذا التاريخ، ووصلت حق بوالو، وهذه رسالة منا لكل المشاهدين في الوطن العربي وتحديدا الكويتيين والخليجيين. شوفوا الرسالة. So Hussein, thanks a lot to you and to the people who's following you. It was a pleasure for me to remember the times of Kuwait adventure. I grew very much as a journalist and as a man after that experience. And one thing I would like to stress, I hope there will be no another Kuwait in future, no another war in the Gulf and in Middle East. I think now it's time for peace, and it's time for peace for all people. This is my very great strength, something that I would like to enhance very much as a journalist. I hope politicians will be able to build another kind of future based on human respect. That's it. So thanks a lot. I salute you and hope to come as soon as possible back in Kuwait to see another country, another people better than I saw
many years ago. Bye bye and thank you. يعطيكم العافية. أنا أخوكم حسين الفيلشاوي. أتمنى تتابعنا في مواقع التواصل الاجتماعي تويتر، انستغرام وسناب شات، وباليوتيوب ما عليك أمر كنوع من الدعم. قاعد أتعب على المعلومة وقاعد أطلع الأشياء اللي ما حد مفكر فيها ولا ملتفت لها، وهذه الأشياء تاخذ جهد، فكلمة بسيطة وكلمة حلوة تعني لي الكثير. أخوك حسين الفيلشاوي، مع السلامة. الصراحة منظر الآبار وهي قاعدة تحترق من وإحنا شفناها بالطيارة تقطع القلب. يعني ما أعتقد هذا إنسان أبدا، هذا حيوان، حتى حيوانات يمكن أحسن منه، اللي شتت الشعب وخلانا كل واحد بعالم. أول ما بروح باخذ سيارة وبلف على كل الكويت بطالعها. سيخلد التاريخ وتدون الذكرى كل الحروف. دامت الكويت حرة أبية. حسين يفكر، ولا تنسى الاشتراك بالقناة. فرحة ما تصورها، وأقول فيها حلوة فرحة العودة. شوف الوطن وحدوده، بترابه بكحل عيوني واشكر الله على العودة. قبل لا أقبل ترابه تسبقني دمعة عيوني، وتروي ترابه الغالي وتهنيني على العودة. هذا اللي بقلبي.